قبل ما نبدأ صلي على النبي وما تنسوش اللايك يا حلوين. قصتنا بتبدأ مع البنت الجميلة دي واللي اسمها شانغيو، واللي من قديسة أرواح المقدس، وهي موجودة في الحبس ده في اليوم اللي قبل فرحها أصلا. فبنفتكر وقت ما كانت بتشرب وهي مع أختها وبتكون بتكرهها كتير ومش بتتمنى لها الخير وعايزة إنها ما تتجوزش. وفي اليوم ده اتقابلت مع الشاب ده واللي اسمه سيوان، واللي كان أنقذها وقت ما كانت هتموت وبيغمى عليها وبتفوق مش عارفة هي مين ومين ده أساسا، وبتروح تفكر فيه. فبيعدي الوقت مع سيوان اللي بيكون بيرتاح وبتشوفه وبتلاقي انه وسيم جدا، بس بيمسك ايدها وبيمص دمها وبيفوق في الوقت ده وبيكون مش عارف هي مين، وبتلاقي انه اعمى اساسا. والحال انها بتكون اخدته وقت ما كان سكران وابوها بيجي وهي بتحضر للزفاف وبتعرفه في انها في عشيرة الارواح المقدسة وبتقرر تهتم بيه، وبتكون شايفة في انه اعمى بس وسيم جدا. فبيعدي الوقت وبيروح وهي نايمة وبيعمل سحره ده. فبنيجي تاني يوم وشنغيو بتشوفه وقلبها بيدق ليه، وده علشان هو وسيم جدا رغم انه اعمى اساسا. وبيروح لها وبيشمها وشايف ان ريحتها نادره كتير، وبتفكر في انه يمص دمها وبتعرفه انه يفضل هنا علشان هي تتجوز النهارده وبلاش يتحرك في اي مكان وبتمشي. بس هو بيحس ان في شخص بيجي واللي بيجي له بيكون مساعده واللي اسمه باي، وبيقرروا يرجعوا من تاني لمكانهم. في المقابل بتحضروا زفاف شانغيو بما انهم من عشيره الارواح المقدسه، وبتكون فرحانه كتير وهي مع الشاب الوسيم ده واللي اسمه هوينغ واللي بيكون جوزها بيمارس طقوس الجواز سوا. ولما بتعرفوا انها مراته بيقرر يقرب عليها وبيتعنى على طول ومبسوط جدا، واللي بتكون وراه هي اختها ومش عارفه يقول ايه للكل. والحال انه كان ناوي يفضل معاها شويه قبل ايام، بس شافها من ايام مع شخص واللي بيكون شيطان، وان لو ماتت فمحدش هيشك فيهم بما ان في شياطين، وبكده محدش هيقول عليهم اي حاجه. هو بيعرفها في انه اتجوزها اصلا عشان يعرف ان دم شانغيو يقدر يشفي من اي امراض موجوده، فلو اخد كل دمها هيعرف يرجع كل جذورها دي. وفجاه بيتفاجئوا من شخص موجود واللي بيروح يطيرهم على طول وبيحاولوا يهربوا. فبيعدي الوقت وبنعرف ان كل عيلتها ماتوا اساسا ما عدا شانغيو، اللي بتروح تفوق وبتلاقي كل اللي حصل، وبتكون شايفه في ان جوزها وابوها واختها وعيلتها ماتوا كلهم، بس ده ما عدا المعلم بتاعها. وبتعرفوا في انها حلمت بحاجه مش عارفه دي حقيقه ولا لا، وبيشوفوا ان في روائح شياطين مش بترحم اي حد. ومن هنا بتعرف ان الشخص اللي قابلته كان شيطان اصلا، وبتقرر تنتقم منه علشان مفكره في انه قتل عيلتها. بس في الحال بتروح للمملكه السفليه، وباي بيعرف سيوان ان عيلتها ماتت وهي بتدور عليه علشان مفكره ان هو اللي قتلهم، وبيجي ماشي كل مساعدينهم بيغمى عليهم فهو مش فاهم ايه اللي حصل. ولما حد بيجي ملا بيمنعها وبتروح بتبان ان ده شانغيو، وبتعرف ان ده اللي بتدور عليه وانه شيطان، وبيلاقي ان ده وحش الغزال الفضي ومستغربين من بعض بشكل كبير، وبيقرر يشدها ليه علشان هو اله شياطين. بس بتختفي وبتيجي وراه وبتروح تقرب عليه وبتاخده وبتطير، وبتفتكر المعلم بتاعها وبيعرفها في انها لازم تجيب القلب اللي ممكن يرجع شعبها من تاني. وفي شخص بيتولد بالقلب ده بس بيكون ما يعرفش يحب حد وقتها، ولو حب هيقدر يبان القلب ده لو هم حبوا بعض، وان لا الشياطين سيوان هو اللي عنده مصير النجم الواحد. ولما بيروح يشرب دمها بيلاقي ان الحاجه ده مش غريبه عليه ومش عارف ليه دمها بيعرف يمنعه من اي حاجه يقدر يعملها، وبيقرر انه يقيدها ويحبسها معاه وده اللي هي عايزاه اصلا. فبتروح تشوف السجن اللي هي فيه وبتلاقي ان هي اللي انقذت الشياطين وخلت شعبها كله يموت، وبتفكر في الانتقام منه علشان تصلح اللي عملته في حياتها واللي هنا بيجي لها. وبتشوف ان لا الشياطين واللي بيقرر انها تكون معاه وتطيعه ويشرب دمها، ولو عملت كده فهيسيبها تعيش، ولما بتكون هترفض في وقتها يموتها وهياكل لحمها. وبتكون عايز تعمل صفقه معاه بس بيرفض ده على طول، وبيروح يحط ختمه عليها بتدل على انها بقت تابعه خلاص، وساب علامه خاصه بيه عشان ما تعرفش تهرب منه خالص. وفجاه بيجي له العلاج ده من ام البنت دي واللي بيشربه علشان بيبان انه تعبان وبتمشي على طول، بس بيقرر يتخلص من المشروب ده على طول، وبيمسك يو عشان لازم تسكت على طول، ولو ما عملتش ده فهتموت، وان كل ما القمر يظهر لازم تدوه دمها باستمرار، وبيكون بيعملها بقسوه. وبرغم كده هي بتقرر انها تكون معاه وهيعلم من دلوقتي انها خادمته الروحيه اللي هتكون معاه على طول. فبيخلص وبيروح لامه وبيعرفها عن الحال اللي موجود اليومين دول واللي بيكون بيساعده في عمه برضه، وبيقرروا انهم يروحوا للبنت دي عشان يعذب فيها رغم انه مش عايز يعمل ده. وبتعرفوا ان البنت دي قتلت ابوه فلازم ما يرحمهاش خالص بما انه اله الشياطين، وبيروح
بيقرر يعمل ده، ومن الواضح انه بيحبها وبيفضل يضرب فيها وبيعذبها بشكل كبير رغم انه مش عاوز يعمل ده اساسا. والحقيقه انه بيضرب نفسه بسبب اللي عمله فيها، وده علشان يندم نفسه على اللي عمله ويحس بحبه. ومن هنا يو بتيجي وبتشوفه وبيعمل ده وبتقرر تروح له، وبتقرر انها تشفي جروحه، وعشان كده بيهددها علشان لازم تكون فارسه كويسه وعاوزها تمشي. بس لما امه بتيجي بيقرر يمسكها، وبيقرر ان يو هي اللي تخدمه النهارده، وبيرفض يطلع وحد يشوفه كده. ويو شايفه ان مامتها مش هتكون سهله خالص، بس بتقرر تستنى. فبنروح لامه وهي بتخطط تعمل ايه مع اخوها، واللي بيكونوا عاوزين يجوزوه يوان عشان يعرفوا يسيطروا عليه. وهي بتشوف ده بتفرح، ومن هنا عمه بياخده علشان يوروا له البنت اللي بترقص، واللي الاتنين اللي بيتفاجئوا بيها بتكون هي يو اللي بتعرف تسحر الكل بيها، وبتحاول انها تجذب يوان ليها باي طريقه وتعمل سحرها، وبتخليه يركز معاها على غير المعتاد، وبتقرب عليه وهو مش فاهم ازاي تقدر تعمل كده، وبتتكلم معاه وبيكونوا مش عايزينها تقرب منه وبياخدوها على طول. ويوان شايف انها غبيه كتير فبياخدها وبيكون بيحاول يقرب منها، بس بتعمل سحرها وبتحاول تعرف منه معلومات، وبيعرف ان يوان هو دميه بس عشان امه تستولى عليه وتسلم الجيش لجين تشونغ اللي كانت زوجاته وبتخطف البنات وبتمارس السحر الاسود. وبيكون هو حبيبها كتير بس بيفوق نفسه ومش عايز حد يعرف، خصوصا ان جين تشونغ دي حاجه كبيره موجوده. وبتقرر تمشي على طول وبتطلع بتلاقيه مستنيها وشايف انه بيهتم بيها علشان ياخدها مخصوص، وبحجته ان هي خاصه بيه هو بس، وان واجبها وتقديم دماء حيه ليه، واللي بتكون مش حابه تكون مجرد واحده بتقدم ليه الدم بس. وكالعاده بيهددها بالموت، وبيروح بيفكر في ان طالما هي معاه مش محتاج ياخد حبوب لعلاج المرض اللي عنده، واللي بقى بيعرفه انه مشكك في شان غيو. وبتحقق معاه بالفعل وبتروح تسالها اذا كان في حاجه بينها وبين يوان ولا لا، وعاوزه تديها شراب الاجهاض، وان هو مش هيقدر يحميها علشان هي اللي بتقرر مين هو اله الشياطين ولا لا، واللي هو بيجي اصلا ومش عارفه انه يقف في صفها ولا لا. وبتروح تعرفه في انها بتجبرها عشان تشرب حساء الاجهاض، واللي بياكد كلام امه علشان هي مجرد وحش غزال، وبيقرروا يعاقبوها وبتفضل تتجلد وهي بتعمل ده بيتابعها، وبتكون كل شويه عداوتها بتزيد يوم عن التاني. فبيروح لها وشايفه في نقاص كتير، وبتروح تقرب عليه وعايزه تعرف هو بيخبي ايه علشان مش عاوز يبين ان دوب على جسمه ليهم ولا يعرفهم في انه بيروح يعمل اي حاجه. وبتكون بتعرفه في ان الكل متابعه، وعشان كده قالت انها مقربه منه بشكل كبير، وبتوري له العلامه اللي سابها على جسمها وبتفكره بيها، وانها سابت له هديه وبتخليه يفكر. بس انا بتمشي وهي بتضحك وبتوديه عشان يتابع البنت دي، واللي بتكون ست متجوزه واللي مش مهتم بيها، بس بتحاول تخليه يعمل حاجات تانية. فبنروح لمين اللي بيكون قرر ينام مع زوجة الجنرال جين، واللي لما بتفوق بتشوف اللي حصل ده وبيحاول يموتها. ومن هنا جين بيشوفه وبيروح يواجهه باللي حصل، ومن بينكر انه عمل حاجه وان مراته هي اللي اغوته الاول، ويوم مش عاوزهم ينقلبوا على بعض، بس ان اخته بتضربه علشان قالت له انه يبعد عن الستات وبترفض تدافع عنه، وبتقرر تحبسه وبياخدوه بالفعل عشان يعاقبوه. واللي يوان بيروح ليه ومتخفي ومتابع تيو بيقرر يقتله علشان امه محبطه منه وعايز تخلص عليه علشان ازاي يعمل كده فيهم ويدمر كل حاجه. وعشان كده بيقرر يعرفه في ان هي اللي سرقت قوته طول السنين اللي فاتت دي، وان هي عملت كده عشان تحكم بداله وقتلت ابوه، وقررت تضحك عليه. وكل ده بيضايق في يوان وبيقرر يقتله ويخلص على طول وبيمشي، وده تحت انظار من يو اللي بتروح تمشي. وتيجي تطلع بتلاقي يوان رايح ليها وبتعرفه انها شافت حاجات المفروض ما تشوفهاش، وانها مش خايفه من الموت خالص، وبتحاول تاثر عليه وبتروح تسيب ايده. وبتعرفه في انه بقى اله الشياطين بس كاسم، اما هو مش بيحكم فعليا، وان لازم يكون معاه تاج الشياطين، وانها بتعمل كده علشان مجرد افتراض، وشايف ان عندها خطه لده. وبتعرفه في انها تعمل ده عشان ترضيه بما انها بتحبه بس، اما هو شايف انها مش صادقه، وبيروح يعلقها وهي تعبانه كده لغايه ما تقول له الحقيقه. فبيعدي اليوم وبتعرفه في انها عايز تعمل صفقه معاه علشان هم ضعاف ومش معاهم قوه ومحتاجه قوته دي، وبيحاول يشوف انها صادقه ولا لا، وشايف انها مفيده بالنسبه ليه وناوي يتعاون معاه، بس مش هيعمل اللي مش حابه وده اللي هي عايزاه، وانه يكون معاه على طول. وفجاه شانا دي بتيجي وبتلاقي انه بيقسى عليها وعايزاه يحررها وبيسمح لها بده، وبيقرر يتابعها. فبيعدي الوقت وبتروح تهتم بيها وتعالج جروحها دي، وبتكون اخدت اسم جديد واللي اسمها منغلي، وشايفه في انها لطيفه جدا وانها تكون لايقه على يوان جدا، وبتفكر في انها لو خلت يوان يقع في حب شانا القلب اللي عايزاه يظهر وهتاخده وتمشي من هنا. فبيعدي الوقت وبتحلم بابوها وقت ما كانت صغيره بما انها وحش الغزال اللي هيكون معاها، واللي هي ماتت وخلتها تعيش بدلها وقت الحرب اللي حصلت في شعبها، وبتبكي علشان ابوها وحشها جدا. فبيعدي الوقت مع طائفه يوكسو اللي المعلم ده بيروح وبيحاول يهتم بشينغ وبيفوق وبيفتكر اللي حصل
وبيحاول يبان انه اتضرر وذاكرته اتأثرت اكتر، ومش بيقول اللي حصل بس انا اختها بتيجي، وبيرفض انها تقول اي حاجة اصلا. فنروح ليوان اللي بيكون بيخطط علشان بيحضر لامه لما بيروح لامه، واللي امه بتبعت له دواء عشان يشربه، وبتقرر انه يتجوز من شان الشهر الجاي، وبتاخده بتروح للبنت المتعلقة دي واللي بتروح تجيب مقتل لام ابوه عليها رغم ان هي اللي قتلته، وبيقرر يعذب فيها وبيضربها رغم انه مش عايز ده يحصل اصلا علشان هو عارف انها ملهاش ذنب. في حين ان شان غيو بتروح بتشوف ان يوان بيأذي نفسه من تاني، وبتقرر تروح ليه عشان تهون عليه وبتشفي جروحه. ومن هنا لما القمر بيجي بيقرر يبوسها على طول، وبيكون مش عايز ان حد يعرف بده، بس هي بتأكد كلامه علشان هما في نفس الجانب وهتكون معاه على طول في ايا كان اللي يعمله، وده بيخليه مستغرب علشان هي مجرد وحش غزال صغير واللي دمها بيكون بيشفي كل جروحه دي. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصل لكم كل الملخصات الجايه. تابعونا، سلام.